قول الله عز وجل: هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. ما هو التفسير المنطقي لها؟ من حق الناس أن يسألوا. الدين ليس فيه شيء مغمم، وإنما المسؤول نفسه يعرف يجيب، لا يعرف يقول الله أعلم. لكن لا يوجد شيء تمنع الناس فيه من الأسئلة. والخبر وارد في خبر نبي الله لوط عليه السلام. لوط عليه السلام خرج وإذا بابنته تأتيه وتخبره أن أضيافا حسان الوجوه قدموا إليه، فهو حاول أول الأمر أن يتعذر من ضيافتهم خوفا من قومه لما اشتهروا به عياذا بالله، لكنهم مع ذلك ورد أن الله عز وجل أوحى إلى الملائكة أن لا يعذبوا قوم لوط حتى يشهد عليهم نبيهم 4 أو 3 شهادات. فلما دعاهم، فلما أتوه وأخبروه أنهم أضياف، اعتذر منهم ذاكرا حال قومه، لكن الملائكة أصرت فأعاد وذكرهم بصفة أخرى. فكان جبريل يقول لميكال وإسرافيل: هذه الأولى، هذه الثانية، يعني شهادته على قومه، حتى شهد 4 مرات دون أن يشعر أنهم يريدون منه الشهادة. إلى الآن لم يعرف أنهم ملائكة. أتوا في صورة شباب حسان، ذهبوا معه إلى بيته. لما ذهبوا معه إلى بيته كانت زوجته لم تكن على الإسلام، فبعثت إلى قومه بطريقة ما، ربما أشعلت نارا أو دخانها، أي طريقة هي معهم متفقة عليها. فجاءوا كما قال الله: وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال أي لوط: هؤلاء بناتي. هؤلاء اسم إشارة، لابد أن يكونوا حاضرات أو على الأقل في قعر البيت. هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. العلماء رحمهم الله اختلفوا اختلافا كبيرا في قول لوط هذا، والسائل يقول: أنا أريد تفسيرا منطقيا أن يقبله العقل، والذي يقبله العقل ما يلي. الآن سأتي لك بمثل خارج الموضوع ثم أنت تقيس هذه على هذه. الآن فلندع نبي الله لوط عليه السلام وخبره مع قومه، ونأتي لقضية أخرى. هب أن رجلا مشهور بالكرم بالجوار، شيخ قبيلة، شيخ شمل، رجل معروف، له بيت ودار، والناس يأتونه لحوائجهم، يطعمهم يسقيهم بفضل الله عليه. ذات يوم قوم ما جاءهم رجل فقتل منهم فردا، جاء وأطلق النار على رجل، ثم فر هذا القاتل هاربا. أولياء الدم لما رأوا صاحبهم مقتول أرادوا أن يقتلوا قاتل صاحبهم، فمكثوا يجرون وراءه. هذا القاتل ذهب إلى هذا الرجل، إلى الشيخ، إلى الكريم، إلى صاحب الجوار، دخل بيته. لما دخل بيته أصبح في جواره، في ضيافته، في بيته، في مجلسه. جاء هؤلاء لا هم لهم إلا قاتل أبيهم، قاتل أخيهم، قاتل صاحبهم، يريدونه. وهذا الرجل الشيخ عنده أبناؤه. فلما جاءه هؤلاء الغرماء يطالبونه بغريمهم أن يسلمهم، هذا الرجل يعلم أن هذا قاتل، ويعلم أن هؤلاء الغرماء لا يريدون إلا قاتل أبيهم، إلا غريمهم. فهو يريد أن تبرأ ذمته أمام الناس، أمام الضيف، أمام الحضور، دون أن يكلف هؤلاء ما لا يطيقون. وهو يستصحب، هذا مهم، يستصحب أنهم لا يريدون إلا قاتل أبيهم. فقال لهم: خذوا أبنائي بدلا منه. هو يعلم يقينا أن هؤلاء الغرماء لن يأخذوا أبنائه، لأن لو كانوا أبنائه 10 وأخذوهم وقتلوهم لن يشفي الذي
في صدورهم ما استفادوا شيء. قاتل أبيهم موجود، لن يستفيدوا شيئا من قتل الأبناء. وهذا العاقل، هذا الشيخ، هذا الكريم يعلم أنه لو أعطاهم 100 ولد لن يستفيدوا شيئا، لا يطلبون هذا ولا يريدونه، وأنهم لن يقبلوا. لو قال خذوا القبيلة كلها لن يقبلوا، حتى لو قتلوا القبيلة كلها، وثاني يوم في الصباح يرون قاتل أبيهم. فهو يعلم يقينا، هذا الشيخ الكريم صاحب الجوار يعلم أنه يعرض أبناءه حتى يقول للقاتل أنا صنعت الذي علي، أنا كما تقول العامة وجهي من وجهك أبيض. أعطيتهم أبنائي وهم رفضوا، لا أستطيع أن أمنعهم، أبنائي ورفضوهم، ليس لهم مطلب إلا أنت، فاعذرني، ما يمكن أن أفعل لك إلا أن أفديك بأبنائي، وفديتك بأبنائي، لكن الغرماء لم يقبلوا، وهو يعلم أنهم لن يقبلوا لأنهم لن يستفيدوا شيئا من قتلهم. واضح الآن تعال للقصة. نبي الله لوط يعلم أن هؤلاء القوم من الخبث بمكان، من السكر بمكان، من العمى بمكان، وأن لهم زوجات، وهو يعيش بينهم ويعلم أنهم لا يرغبون النساء ولا يرغبون الزوجات، هم تركوا زوجاتهم في البيوت. فقال لهم، هو يريد أن يبرئ ذمته أمام الملائكة، هو لا يدري أنهم ملائكة، يحسبهم أضيافا، هو يريد أن يقول لضيفه أنا فعلت الذي علي. فقال على ملأ، وهو يعلم أن هؤلاء الرجال لن يصلوا إلى بناته وليس لهم رغبة في البنات. قال هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. ما ظنه لوط وقع. قال الله عز وجل قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. هم فهموا قضية لوط لماذا قال هذا، وإنك لتعلم ما نريد. هم يعلمون أن لوطا تنبه للمسألة وأنه يعلم رغبتهم وأنهم ليس لهم في البنات شيء. هذا التفسير الأوحد الذي نرتضيه للقضية. ما أقول الأوحد في ظني، لكن عند غيري قد يكون هناك تفسير آخر، لكن هذا التفسير الأوفق للعقل في قول نبي الله لوط هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. ثم كشفت الملائكة عن لثامها وأبانت عن شخصها. قال الله عز وجل فطمسنا أعينهم. قال ابن كثير فخرجوا يتحسسون الحيطان ويتلمسون الجدران ويتوعدون رسل الرحمن ويقولون إذا أصبحنا كان لنا ولهم شأن. فقال الله عز وجل إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.